له الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الهالك البالغ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الكبير الباسط الحفيظ الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم الغنيم الغفور الشكور الغني الكبير الحفيظ المفيد الحسيب الجليل الكريم الحكيم المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الكبير المتين الولي الحميد المغفي المبدئ المعيد المريد الحي القيوم الوجد المجيد الوحيد الأحد الصمد القدير المقدم المؤخر الأول الأخير الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميع العلي المغني الملك الدوار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله وأمن وجهه माशाअल्लाह माशाअल्लाह जिंदाबाद वो दीदी तो दशीखा खालक